أخطر الكتب في العالم وخلاصة الحكاية إنها أخطر الكتب في العالم. يعتقد البعض إنها كتبت بأيادي الشياطين، كتب من الجحيم حرم عبر الزمن استخدامها وتداولها، مما يحتويه من شر مرعب ومخيف ومفزع. فضررها فاق حدود الخيال، سحر وشعوذة وتحكم بالبشر وتحضير جان الشياطين. فاحذر إن رأيت كتاب منها، نهاية استخدامك له سوداء قاحلة لن تتصورها. في المركز الخامس إنجيل الشيطان كودكس جيجان. هذا الكتاب المرعب والذي يصل طوله إلى المتر تقريبا تمت كتابته في ليلة واحدة فقط. فهل تتوقع مدى خطورة هذا الكتاب يا صديقي؟ راهب كسر قواعد الكنيسة وحكم عليه بالسجن مدى الحياة، ولكنه عرض أن يكتب الإنجيل بطول متر كاملا مقابل أن يفرجوا عنه. فتحدوه الراهبان أن يكتب هذا الكتاب في ليلة واحدة، ولذلك تحالف الراهب مع الشيطان لكتابة هذا الكتاب، وكتب إنجيل محرف بأفكار الشيطان أنجزه في ليلة واحدة. وما أن أخرجوه من السجن إلى أن أباد الكنيسة عن بكرة أبيها، وظل الكتاب يحمل تعاويذا شيطانية مرعبة ومخيفة، فالشيطان نفسه هو من كتبه. المركز الرابع غاية الحكيم، هو كتاب عربي الأصل. كتب الكتاب قبل 1000 عام ومحدش يعرف مين كتبه بالتحديد. 400 صفحة من السحر والتنجيم والعلوم الخارقة. سمي هذا الكتاب بغاية الحكيم لأنه سيصل بمن يفهم الكتاب ويستوعبه هيكون ليه حكمة كبرى. بيقولوا ان النسخ اللي موجودة دلوقتي ما هي الا نسخ محرفة، ولا توجد اي نسخة اصلية عربية الا عدد قليل في العالم كله. به تعاويذ خطيرة وتعاويذ علاجية، شرح التنجيم والتنبؤ بالاحداث المستقبلية، ولا يعرف الغيب ولا المستقبل الا الله. في المركز الثالث كتاب كيباليون، كتاب تم تأليفه عام 1908. يقال إنك لو فهمت أسراره تستطيع التحكم في العقول البشرية، تقودها وتسيطر عليها. هذا الكتاب من تأليف 3 مؤلفين مجهولين سموا أنفسهم بالمبتدئين ال3، ولا أحد يعرف من هم ال3 الذين كتبوا هذا الكتاب. ادعوا أنهم تلقوا علمهم من برديات مصرية قديمة جدا في عصور الآلهة قبل 30,000 عام. المركز الثاني البرديات السحرية اليونانية، دليل التعاويذ والطقوس والتنبؤات. تمت كتابته قبل 1800 عام مضت، ويصل أصل البرديات التي فيه إلى 2000 عام قبل الميلاد. كتاب هو دليل كامل للتعاويذ السحرية، الطقوس والصيغ والتكهنات والترانيم. تكون أوراق البرديات تعليمات حول كيفية استدعاء الشيطان وفتح الأبواب للعالم السفلي. فيه طلاسم لحماية نفسك من الوحوش البرية وطريقة الحصول إلى مساعد خارق للطبيعة، تعني كيانا من عالم آخر يقوم بمساعدة. أكثر التعويذات شهرة هي نوبات العرافة التي يمكنك من خلالها رؤية المستقبل، ولا يعلم المستقبل ولا الغيب إلا الله. في المركز الأول شمس المعارف الكبرى، فمن منا لا يعرف هذا الكتاب؟ فإنه من أكثر الكتب التي تحمل شرا وتعاويذا سحريا على مدار العالم. تصنف هذا الكتاب الأخطر على وجه الأرض، وقد جمع أخطر التعاويذ السحرية التي لا يتخيلها البشر. قام كاتبه أحمد بن علي البوني المتوفي سنة 622 هجرية بتجميع أفظع وأخطر التعاويذ السحرية على وجه الأرض، وجمعها في كتاب واحد وسماه بشمس المعارف. مزيج عجيب من المعلومات المفهومة وغير المفهومة للشعوذة وتحضير الجن. فيه وصفات خطيرة وشعوذة كتيرة. مؤلفه هذا معروف عند
المهتمين بالروحانيات والسحر والتسخير وما شابه، وله مؤلفات في هذا الميدان كان البعض يبحثون عنها في المكتبات ويقضون الأوقات في محاولة لفك رموز السحر وتسخير الجان لهم. بعضهم كان يتعاطى هذا السحر والطلاسم غير المفهومة لشفاء المصابين بالمس حسب زعمهم، ولا يضر ولا يشفي إلا الله سبحانه وتعالى. وتم تحريم قراءة هذا الكتاب من عدد كتير من الشيوخ سبب ما يحتوي عليه من شر مطلق ومخيف ومرعب. وبكده تكون انتهت حلقتنا. يا ريت لو انت مشتركتش في القناة انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس. تحياتي ليكم.